بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الجهاز قاطع صوت، نفكه. بسم الله الرحمن الرحيم. طلع المذر بورد، نرفع قياساتنا. رقم البورد معانا NM -B451. اوكي، نبتدي نرفع قياسات اي سي الصوت. -B 5-1. مفيش الا بورد فيو. اوكي، نستعين NB 453. عندي مخطط وعندي بورد فيو. ايسي الصوت بتاعي UA1. كده ارفع قياساته، واقفين عليه اهو. ايه القياسات اللي انا عايزها؟ عايز هنا 3 فولت اس، وعايز 5 فولت دي، وعايز 3 فولت اس 1.8 اوديو. دي فولتيات التغذية اللي انا محتاجها حاليا عشان ابتدي اشتغل على الكنترول. اوكي، تعال نرفعها مع بعض. 5 فولت، ابتدي ارفع قياسها. تقريبا هي موجودة بس تراك باد. هبتدي اقيس على المكثفين دول. عندي 5 فولت. اوكي، محتاجين 3 فولت اس. نقيس هنا 3 فولت، نقيسها على المكثفين دول. عندي 3 فولت اس 0. محتاجين 1.8 اوديو على المكثف ده. 1.8، يعني التغذيات بتاعتي كلها موجودة معايا، مفيش أي مشكلة. حاليا هبتدي أروح على سبيكر ميوت، أقيس على دايود BDA4. عليها 4/10 فولت كده. الكنترول في وضع الميوت، وطبعا احنا شفنا الديفايس كان متعرف والجهاز كان قاري صوت، مفيش اي مشكلة، ولكن مفيش اوت على السبيكر. تمام. طيب تعال نشوف كده. هما سبيكر ميوت اهي بين رقم 55. اوكي، داخلة على DA4 زي ما البورد فيو قال، ولكن هي جايالي من EC ميوت. EC ميوت جاية من صفحة 44، وهي صفحة الIO، جاية من بن رقم 77. طيب نرفع قياسها على بن رقم 77. خمسة وستين، ادي 77. اوكي،
ادي 65 70 75 76 77 عليها 3.3 فولت موجودة. اوكي، عايزين نشوف الاتصال بتاعها. متصلة معايا بالمقاومة والدايود، هقيسها من الناحية التانية من الدايود. المفروض الاقي 3.3 فولت. دي اي 4 مفيش فولت، ولا على المقاومة عندي برضو 44 فولت. معنى كده ان انا عندي قطع في المسار اللي يوصل لي الاي سي ميوت الى الجزئية دي. طيب هنا هنبتدي نطفي الجهاز ونبتدي ناخد تراك من الى. كده انا قدرت احدد مشكلتي ان شاء الله في الاي سي ميوت كنترول. معتبرها لو، فمفعل لي وضع الميوت معايا، فمش هيطلع معايا صوت الجهاز. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام، مسافة كبيرة جدا. كده انا لحمت الواير بتاعي، هيرفع قياسي تاني. بسم الله. بقى عندي 3.3 فولت، الناحية التانية برضو 3.3 فولت. اوكي، هبتدي ان انا تمام. واحدة بس عند كنترول. طبعا الجهاز ده احنا كنا شغالين فيه قبل كده، والجهاز اساسا كان جاي لنا قطع باور، تم تبديل اي او والجهاز اشتغل تمام زي الفل. وكمان كان عندي شورت سيركت في كنترول لان تم الغائه باستغناء عنه. وكان عندي مشكلة في اي سي الرامات وبرضه تم تعويضه، والجهاز اشتغل معايا بكل كفاءة زي ما حضراتكم شفتوا.
هنبتدي نجرب الجهاز مع بعض صوت. بسم الله. ان شاء الله الجهاز اشتغل صوت كويس جدا. كان السبب معانا اشارة الاي سي ميوت، والحمد لله من فضل ربنا صلحت والجهاز اشتغل تمام صوت ومفيش اي مشكلة خالص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.